اسهل وانجح كريسات ممكن تجربيهم مع السر باش يجيوكم مقطنين وخفاف. سجلي عندك الوصفة. وفي عجانه او خلاط كهربائي او غير بيديكم كديروا الحليب والخميره وتخليهم واحد شوية يتفاعلوا. من بعد كتزيدوا الدقيق وزوج ساشيات ديال زهره البرتقال، السكر، الملح، بياض تاع البيض والزبده بحرارة المطبخ والنافع. تقريبا درت شي معالق كبار. كلشي غنخليه بالعبارات تحت الفيديو. كتعجنوا كلشي مزيان، وهذا هو القوام اللي خصكم تحصلوا عليه، تكون مدلوكه ومعجونه مزيان وتخليوها تختمر حتى يتضاعف الحجم ديالها. هذا هو السر باش كيجيوكم مقطنين وخفاف، ضروري تخمر الخمرة الاولى. بعد كنحيدوا منها داك البرد وكنقسموها وكنشكلوها كويرات. من الاحسن يكونوا نفس الحجم، يعني عبروهم باش يجيكم نفس الحجم. هنا كنكورهم كاملين وضروري كنقرصهم باش ما يجونيش غلاط بزاف وكيجيوني خفاف. وهما هادو هنا غادي نخليهم يختمروا même pas 15 حتى ل 15 دقيقه، 10 دقائق، 15 دقيقه. ندهنهم بصفار ديال البيض، ندخلهم للفران سخون على درجه حرارة 200، غير كندخلهم كنهبطوا ل 170 باش يجوني محمرين ومقادين في التطيبه. وإلا وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش ليا like الفيديو، وضروري تجربوا الوصفه، وكيف العادة تسنوني في الفيديو prochainement.